10 أحفاد ورثوا الفن عن أجدادهم وصعدوا النجومية. الفنان أحمد جمال سعيد حفيد الفنان فريد شوقي، وكانت بدايته عند مشاركته في مسلسل محمود المصري واللي اختش وماتوا ومسلسل الفتوة. ويقول النجم أحمد سعيد إنه يخاف عندما يعرف أنه حفيد الراحل فريد، ويكون قلقاً لأن الراحل فنان عظيم ويقلق من مقارنته به. طارق الإبياري حفيد السيناريست الكبير أبو السعود الإبياري وابن المنتج والمؤلف أحمد الإبياري، اتجه للفن منذ صغره حيث شارك في مسرحية أنا ومراتي ومونيكا، كما شارك في عدة أعمال منها مسلسل عايزة تجوز. الفنانة الشابة جميلة عوض، وهي حفيدة الكوميديان الراحل محمد عوض وابنة المخرج عادل عوض والفنانة راندا، وكانت بدايتها في مسلسل تحت السيطرة، وشاركت في فيلم هبتة وفيلم لف ودوران وغيرها من الأعمال الناجحة. النجمة مي عز الدين، وقد صرحت بأنها حفيدة الفنانة زبيدة ثروت، وكانت بدايتها في مسلسل أين قلبي، كما قدمت أجزاء فيلم عمر وسلمى مع النجم تامر حسني وحبيبي نائما، وفي رمضان هذا العام تنافس بالعمل الدرامي جزيرة غمام. أما النجم أمير كرارة فهو حفيد الفنان الراحل محمود شكوكو، ويقول كرارة إنه خال والدتي لكنه بمثابة جدي. وكانت بداية النجم أمير كرارة ظهوره كموديل في الإعلانات والفيديو كليب، ثم اشتهر مذيعاً للبرامج، وكانت بداية أعماله الفنية ذكي شان، ولمع نجمه في مسلسل الاختيار. الفنانة والمطربة الشعبية بوسي صرحت في أحد البرامج التلفزيونية أن هناك صلة قرابة تجمعها بالعندليب الأسمر عبد الحليم حافظ، وهو يعتبر في مقام الجد بالنسبة لها لأن جدها هو ابن خالة الفنان عبد الحليم حافظ. وعن المطرب الراحل عامر منيب والذي رحل بسبب معاناته مع مرض السرطان، فهو حفيد الفنانة الكبيرة ماري منيب. المطرب والفنان إيمان البحر درويش، وهو حفيد الفنان والمطرب سيد درويش. وكان الفنان إيمان البحر درويش حريصاً دائماً على إعادة غناء أعمال جده غير أعماله الفنية، مثل يا وبور الساعة 12 ولا عمرك وحشتني وضميني، ومن أشهر أفلامه تزوير في أوراق الرسم. الفنان الصاعد عمر الشناوي حفيد الفنان كمال الشناوي، تخرج من كلية الهندسة جامعة القاهرة قسم الديكور، وعمل كمهندس للديكور لفترة، لكنه ورث حبه للفن من جده وشارك في مسلسل كلبش وحلوة الدنيا سكر. والفنانة ناهد السباعي هي الحفيدة الثانية للفنان فريد شوقي، واستطاعت أن تصعد بسرعة كبيرة للنجومية بسبب موهبتها، وكانت البداية احكي شهر زاد ومشاركتها في مسلسل زاد.